شيرات، كي صبحتوا؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال. انا ça va الحمد لله، راني في نعمه، ربي يدومها عليا وعليكم. قبل ما نبداو الروتين نقولوا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. روتين جديد ونهار جديد شيرات. اليوم ما كان لا ménage لا تسيق لا والو، تبعونا. هاي جينا مع 6. صح. كنا بلاخير بلاخير. شحال غاليين قالوا كده 25 50 60 هيا صدريو صدريو. عندي سلبيته 3 10000. انا 30. حمزة هذه تاع الشيره هنا 150. 120 ولا 150؟ هذاك 120. 120. ايه هذا المرة 150. ايه هاك. هذاك 150. هاك رانا بخير. دوختي دوختي. هاك اذا غادي تشري واحد. هاك زاوي. تدي هاك. كما كنتو تشوفوا البنات، حوسنا خرجنا درنا فوتنا نهار شباب الحمد لله يا ربي. صراحة انا ما نخرجش بزاف هاد الخرجات تاع النهار complet، انا برا ونحوس وندور الحق تاع ربي، نخرج غير supérette هكا نشري ولا نقضي كاش حاجة ولا، بصح هكا نهار شباب اللي فوته كيما اليوم راني في بزاف ما فوتش. حسيت روحي متضايقة، حسيت روحي مخنوقه، بغيت نبدل ساعة، بغيت نخرج من الدار، بغيت نخرج من الجو تاع ال ménage تاع الدار تاع التسياق تاع هادوك الضغوطات، بغيت نخرج منهم. اي هدرت مع الزوج قال لي واه c'est bon ماشي شكون زعما الحق ساعفنا وداني لوهران، داني انا ويزن عزوجتي. صراحة بغيت نديها معايا بصح ما تبقاش تتمشى في مدينة جديدة، محال من المستحيلات باش تتمشى في المدينة الجديدة. خليتها عند اختي هكا، ما نقدش نخليها في الدار، نبقى عقلي عندها ونبقى متهوله عليها. ديتها عند اختي، هودنا الوهران، شرينا، شريت لها هي، شريت ليا، شريت، المهم شرينا. دوك نبارطاجي معكم كاع شي شريت مع الاسعار البنات. الحق تاع ربي مدينة جديدة اللي تشوفيها تقولي نديها. المهم ولينا مع المغرب، درت la purée البنات، درت غير حاجة خفيفة parce que كنا متقهويين، كنا شبعانين البنات. هنايا غير على خاطر عزوجتي كنا غادي نديرو ساندويشات، قلت لها لا، هي تبغي la purée نديرها la purée، رانا كاع النهار ما راناش معاها، خلي نديرها la purée او صاي. درت la purée ووجدت ثاني اليازن، ثاني دوشت له وعطيته دواه ورقدته هي كاع النهار. شوفوا البنات يزن انا ما يخرج بزاف وما يلعبش بزاف مع الباز، سما شغل جابد روحه عليها. بغيت ن profiter هاد النهار خرجه يلعب يدور يتمشى، المهم زرد. قلت لكم يزن ما يخرجش وما يلعبش مع الباز، عليها بغينا نبدلو ساعة بوقتها البنات. هذه هي. هنايا كان موجد العشاء، كما تشوفوا الطبسي تاعي وتاع الزوج درت فيهم la sauce. احنا نبغوا la sauce تاع سكالوب ولا تاع كفته ولا اللي طيب فيها نديروه فوق la purée. وعزوجتي درتها لها هكا ناشفة، راكم عارفين 150 مريضه والكبر. حطيت الخبز، حطيت الجي، حطيت المهم حطيت اللي كتب ربي. ونقول لكم اخواتاتي فرجه ممتعة. هذه البنات شريتها 150 قلت لكم. شوفوا القش في تموشت وفي وهران différence كبير بزاف. وهران مدينة جديدة علامة. شوفوا شحال شابه. دوك نوريكم ثاني شريت. شريت هذه البدعية، راكم تشوفوا شابه شابه بزاف ثاني. كنت نشبيها. شوفوا اليدين كي دايرين، شوفوا شوفوا هذه شريتها 160. شريت ثاني هاد شريت هذه ثاني البيجاما. هذه بها بسروالها، شوفوا هذه ثاني شريتها 150. شريت هذه البدعية ثاني شريتها 150. شريتها 150 هذه البدعية ثاني شاب. قلت لكم مدينة جديدة علامة الشيرة، زعما اللي تكون عندها دراهم بس عشان ولا تاكل دراهم، خاصك كي تروحي تكون عندك دراهم مليحة. هذه شريتها لعزوجتي ثاني، صوالح المشتى هادو البنات اللي رانا نشروهم صوالح المشتى، شريتها لعزوجتي. فيها اللاستيك اسمنا. باش تفوت المشتى. هذه ثاني شريتها لعزوجتي. هذه ما فيهاش اللاستيك. شريت هذه البدعية اللي خلتني بلا عقل. قلت لكم هاد في تموشت وفي وهران ماشي كيف كيف، différence كبير بزاف. شوفوا هذه ثاني شريتها 200، هذه 200. شوفوا معمره حتى هكا تحمي، تروحي تحمدي، تروحي ترقبي، تروحي لداركم. المهم شابه تاع ضياف، يجوا عندك ضياف. شوفوا شحال شابه. وشريت هاد البدعية ثاني. شوف راكم تشوفوا هذه شريتها 170 160. شوفوا اليدين. قلت لكم 170 160. شريت هاد الكلاكيطه هذه درتها مع هذه، درتها مع هذه. شريت هاد الطابليه هادي شريتها 50، وهاد الكلاكيطه شريتها 60. هذه يا زين. وشريت هاد الكلاكيطه خلي يا زين. هاد الكلاكيطه شريتها 60، قلت لكم هادي شريتها 60 وهادي شريتها 60. هادي شريتها لبنت خويا ثاني، شريتها 50,000. يازن ثاني شريت لها وحده في الكحل، لبسها تمتم. بصح بنت خويا هادي دروك كي نطلع لدارنا هاد الايامات نديها لها تلبسها. وشريت لبنت اختي ثاني وحده، شوفي يازن راه لابسها وتاعه لبسها تما عند الطابله. وشريت ثاني بنت اختي ثاني وحده في ال bleu وفيها هنا ال rose، ثاني شريتها لها 50,000. هادو هما كانوا المشتريات تاعي البنات، ان شاء الله يكونوا يعجبوكم. وقلت لكم باللي différence، انا راني نطلع لتموشوت ورحت للوهران، différence كبير. وهران فيها سلعه علامة، شوالا تبغي الدراهم، هذا مكان. المهم نقول لكم خواتاتي لحقنا لنهاية الفيديو، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.